في يوم من الأيام كنت تحت في الاستقبال مثل العادة، فيه مرضى يجون ينتظرون. أنا واقف مثل عادتي أنني أقدم للمرضى يعني النصائح اللازمة فيما يخص الوقاية، حتى نشوف واحد العجوز كبيرة السن في عمرها حوالي 80 سنة وتجر في ولدها من يديه، هي تجبد فيه وهو هارب للخلف، تجبد فيه وهو راجع للرول وتقول لي دكتور لطفي من فضلك عالج لي ولدي، عالج لي ولدي، ولدي راه مريض، إذا تقدر تعالجه لي. قلت لها الحاجة هذا راه كبير هذا. وبالفعل الشخص هذا ماشي صغير، في عمره حوالي 37 سنة، نتذكر 37 سنة، وكان مسكين العرق يصب عليه، هو يجبد في مول الخلف وهي تجر فيه الأمامي. يا دكتور لطفي عالج لي ولدي، راني ما راش باغي يتصنت لي. يعني تشوف العجوز هذه مسكينة يجرح قلبك، يعني تجرح لك قلبك في الحقيقة. قلت لها شوفي ما هذا إنسان كبير ويتكلف. قالت لي ما تسمعش، أنا راني جبت ولدي. قلت له أنت واش بك، شا عندك الأخ مشكلة؟ والله ما عندي والو. يقول لي ما عندي والو، ما راهي تحوش تجيبني بالسيف وانا مش باغي نجي. قلت له امك راهي تعرفك، هذه مهمتك، هذه تخاف عليك، على الاقل روح لبي لها الطلب تاعها، مش ضروري تجي عندي، ولا المهم يشوفك طبيب. المهم لا علينا، هدأته، اعطيت له شويه كاس ما يشرب وقلت له ارتاح شويه، قلع العرق هذا يروح عليك، وقعد مسكين. عملنا له لو سي جي، عملنا له ليكوغرافي. في الحقيقة ما وجدناش أشياء كثيرة، ولكن خلال السؤال نتاعنا وجدنا أنه إنسان يدخن كثير، ودخن حوالين من سن 16 سنة إذا تذكر، منذ يعني لما كان سنه 16-15 سنة كان يدخن. على كل حال الإنسان رأيته كان عنده مستوى في الحقيقة، ولكن قعدت نتكلم معه لقينا عنده يدخن، ولكن لقيناه ايضا العمل تاعو مع الاسف ستريسون، اللي تري ستريتي هذا الشخص هذا. ركزت يعني النظر تاعي معاه، واردت ان ابحث جيدا في الامر. وامه امامه مسكينه هذيك العجوز 80 سنه قاعد تضرب تبكي، عالج لي ولدي، ولدي ما راش مليح، راه ينظر. نتساءلوا معاه نجد أنه كان يجوه ألم في الصدر. على كل حال في بعض الأحيان ممكن يكون عنده ألم، ولكن ما تظهرش في ليكوغرافي العادي الأولاني. طلبنا له تخطيط جهدي، ولكن اللي كان موجود عملنا له تخطيط جهدي ولكن بالدواء عملنا له. يعني في هذه الحالة هذا المرضى ما يجروش، السيد مش قادر باش يروح في جري كبير، درنا له تسمى ايكو دو ستريس، عملنا له حقنه وشفنا وبالفعل لقينا ان فيه عضله القلب فيه بعض الجهات مش جيده. اذا بهذا الرابور هذا اللي درناه درنا له دوسي تاعو باش نديروا له بريزون شارج مع لاكناس. درنا له جاته لا بريزون شارج. لما جات لا بريزون شارج جماعة تبعوني، راني درنا له لا كوروناروغرافي القسطرة. شوف في أول يعني على الجهة اليسرى 3 شرايين منسدة، 3 شرايين منسدة، انسداد مش بسيطة، غير باش نقول لك. حتى الزملاء يعني اللي كانوا مسؤولين من أجل القسطرة قال لك لا نستطيع نعمل له دعامات، لازم فقط عملية جراحية في عملية قلب. إذن ما نحكيش العمل اللي كان يعمله، اللي نقول لكم أنه هذا إطار في الدولة مسكين، ولكن الستريس اللي كاين عايش فيه مسكين، والضغوط تاع العمل والتدخين المستمر، ويعني أضيف يعني لما الستريس تاع العمل زاد له التدخين أكثر، يضرب تقريبا حوالي 3 باكي في اليوم. إذن قررنا أننا نعمل له عملية. الهدف من كل شيء أنه عنده 3 شرايين منسدة. عملنا له بونتاج، عملنا له
يعني ذكر ما عملنالوش من رجليه، ما شلناش من الرجل تاعو. بالنسبه للوريد شلنا له فقط شريان الثدي الايمن وشريان الثدي الايسر، وعملنا كومبينيزون فيها بحيث عملنا له الثلاث. الحين الشخص راه لاباس به، راه بخير، ارتاح الحمد لله، والام تاعو تدعي وتجي. ولكن الافاده في الموضوع، شوف هذا ما حبش يجي يعالج امه، لان امه هذه امه كبيره السن، ولكن ولدها في قلبها حست بان هذا الولد هذا عنده، حست به. هي ماهيش طبيبه سبحان الله، ماهيش طبيبه تعرف الطب ودير التشخيص ودير ليكوغرافي. قالت ولدي ما راش مليح في قلبه. شوف هذه الام هذه صادقه في القول تاعها، والله يعني تتعجب انها هي اللي عملت التشخيص تاع القلب قبلنا. احنا فقط عملنا الفحوصات اللازمه، والحمد لله اننا احنا الام كانت مبسوطه والولد كان مبسوط، زوجته كانت مبسوطه، اولاده مبسوطين، احنا ايضا كنا مبسوطين. والى قصه اخرى ان شاء الله.